السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم راه نوريكم كيفاش تصاوبوا برجر والنيجت. كيجيو زوينين حسن من ديال برا. كاينه الدجاج غسلاتو ماما بالحامض، وعندنا حبه صغيرة ديال البصله. ها غادي نحتاجو هادو مقادير: من ملحة، بزار، سكينجبير، الضامه ديال التومه، 3 ديال الفرماجات، وشوية ديال الزعتر. ودابا راه غادي نصاوبو برجر ديالنا، وراه غادي نديرو دجاج في ال hachoir. ما تنساوش ديروا لايكات. ودابا راه غادي نزيدو بصله وراه غادي نزيدو التوابل، وراه غادي نزيدو فرميجات ديالنا. ها نسيت، ما احتاجتش معلقه ديال كبيرة ديال المغطاط. الوليدات اللي كيتفرجوا فيا، عاونوا ماماكم في الكوزينة، راه غادي نطحنوا كلشي. كيف ما كتشوفوا البنات، انا صافي اسيل عيات. غادي نطحن تشيبس، اي تشيبس، المهم النكهة ديالو تكون يا اما ديال الدجاج يا اما بالفروماج، كيعطي واحد اللذة زوينة للبرجر ولا حتى للنيجيت. غادي نحتاج هنا الماء باش غادي نفزق يدي باش نصايب نشكل هذا les nuggets. غنحتاج الدقيق والبيض وخلاص الشيبس اللي طحنا. كناخذ واحد الكمية بيديه وكنديرها في الطحين وكنبدا نقرص، حيت الا بغيتو تقرصوها هكاك راه ما كتبقى تلصق في اليدي، فالاحسن ديروها في الطحين وعاد بداو تشكلوها. وكنديرها في البيض وكندوزها في الشيبس. ما بغيتوش ديروا الشيبس ممكن تعوضوه ب la chapelure. كنستمر كنصايب les nuggets كاملين. وهنا كيف ما كتشوفوا صايبت هاد الكريصه هادي ديال البرجر باش نصايبها للاسيل، حيت تشهاتها، قالت لي بغيت نتغدى ماما صايبي لي برجر، فقرصتها كما هكا. وحاولوا ترققوها، حيت فاش كيدخل هذا الدجاج للفران ولا الكفتة ديال الدجاج كتدخل للفران كيتنفخ، كيزيد يتنفخ، فحاولوا ترققوها ما ديروهاش غليظة، حيت فاش كيدخل الفران كيزيد يتجمع. هنا خديت ال papier cuisson ودهنته مزيان بالزيت باش ما يلصقوش، وشديت الزيت عاوتاني وبديت كندهنهم من فوق. انا كنديرهم في الفران، ما كنبغيش نقليهم، كيجيو خفاف ومقرمشين احسن من القليان، ما كيجيوش كاع نهائيا شاربين الزيت. جربوا هاد الطريقة غادي تعجبكم وغتعجب وليداتكم. بالنسبة الا بغيتو تعوضوا تشيبس ب la chapelure، غادي تزيدوا واحد الضامه ديال الثومه، واحد شوية ديال الضامه اولا البودره ديال الثومه والعطريه في la chapelure باش كتعطي واحد النسمه زوينة. صافي، وكندخلهم للفران حتى كيتحمروا من الفوق ومن التحت وكيتقرمشوا، كيجيو مقرمشين فنين. جربوهم ما غاديش تندموا عليهم.